هذا المقطع سنسافر في رحلة استثنائية عبر الزمن لنتحدث عن أفضل 10 كروت شاشة ظهرت في التاريخ. كروت غيرت قواعد اللعبة للأبد، منها من حطم أرقام قياسية ومنها من حقق أفضل قيمة مقابل سعر. لكن قبل ذلك أحضر مشروبك المفضل، أكيد لا تنسى اللايك والاشتراك لتصلك كل المقاطع الجديدة. في المركز العاشر HD 4870. لحسن الحظ أمتلك نسختين من هذه البطاقة. صدر هذا الشيء في سنة 2008، كارت خرافي وقتها شغل كل الألعاب بكفاءة عالية مثل فار كراي 2. صحيح كان أبطأ ب 20% من فلاج شيب انفيديا GTX 280، لكن هذا الكارت كان بنصف السعر تقريبا، تحديدا $300. وأيضا كان أول كارت شاشة في العالم يدعم GDDR5. وليس هذا فحسب، كان من أوائل الكروت التي قدمت ذاكرة بحجم 1 جيجا للمستخدم العادي. ورغم أن هذا الكارت قديم جدا، لكن صدق أو لا تصدق يستطيع تشغيل جراند 5 بحوالي 30 إطار. هذا دليل على أنه كارت قوي فعلا رغم أنه طاعن في السن. ودون أن ننسى أن هذا الكارت قدم قفزة هائلة ومرعبة عن جيل سابق أكثر من 100%، شيء عظيم جدا. في الفترة ما بين 2008 إلى 2010 هذا الكارت كان يعتبر خيار شائع وممتاز لأصحاب الأداء العالي وقتها. صحيح أنه يأتي بتبريد سيء، صرف طاقة عالي نسبيا، إلا أنه حتما يستحق مكانه في القائمة بجدارة. سعر هذا الكارت حوالي $20، لكن المشكل أنه قليل جدا. البعض ممكن يبيعوا أكثر من ذلك بكثير لأنه كارت نادر جدا. على سبيل المثال لاحظوا هذا البائع عرض هذه النسخة $1000 كاملة على eBay. تاسعا GTX 1060، أكثر كارت شاشة مبيعا على الإطلاق. تشير تقديرات إلى أن النسخ المباعة تجاوزت حاجز 35 مليون. أيضا ظل هذا الكارت مسيطر على منصة ستيم لمدة تزيد عن 5 سنوات كأكثر كارت شاشة مستخدم من طرف اللاعبين. وأكيد أن هذا الأمر لم يكن مصادفة أبدا. صدر الكارت في سنة 2016، حقق قفزة هائلة عن جيل سابق تقدر بحوالي 70%. قدم فيرام ممتاز وقتها بالنسبة لكارت متوسط، بحيث كان يأتي بذاكرة بحجم 6 جيجا. هذا الأمر جعل الكارت يعيش لأطول فترة ممكنة، وحتى في وقتنا الحالي يمكن الاعتماد على هذا الكارت في الفئة الاقتصادية. وكل هذا بفضل معمارية باسكال الرهيبة. ما يميز هذا الكارت أيضا أنه كان حل مناسب لصناع المحتوى. سعر هذا الكارت حاليا في المستعمل حوالي $80. إذا مهتمين بتفاصيل أكثر عن البطاقة نزلت مقطع كامل، سأترك الرابط في صندوق الوصف. في المركز الثامن انفيديا GeForce 6800 GT. أعتبر أن هذه البطاقة واحدة من أهم الكروت التي تم إصدارها على الإطلاق. أول كارت يدعم دمج بطاقتين مع بعض لزيادة الأداء أو SLI. أول كارت قدم تقنية GDDR3، وأيضا كان من أوائل الكروت التي استخدمت منفذ PCIe. بالمناسبة هذا المنفذ ثوري بكل ما تحمله الكلمة من معنى، لأن كل الكروت التي جاءت بعد ذلك استخدمت نفس المنفذ. وأيضا أعتقد أنه الكارت الوحيد الذي يدعم منفذ PCIe ومنفذ آخر قديم يدعى Accelerated Graphic Board في نفس الإصدار، أي أنه يمكن تركيب هذا الكارت على التجميعات القديمة جدا مثل هذه اللي ظاهرة أمامكم. وأيضا حقق الكارت قفزة ممتازة عن الجيل السابق أو كروت FX 5900 رغم أنه كارت قديم جدا، لأنه صدر في سنة 2004، إلا أنه كان أول محاولة جدية من انفيديا لتشغيل الألعاب بجرافيك وفريمات عالية. وللعلم فقط يقدم هذا الكارت أداء قريب من الكارت الموجود في جهاز السوني 3، وبسبب كل العوامل فعلا يستحق مكانه في القائمة بجدارة. طلب بسيط، إذا عندك كارت مثل هذا اكتب لي في التعليقات. في المركز السابع ريديون 9700 برو. هذه البطاقة كانت نقلة ثورية في وقتها وفي كل الصناعة بشكل عام، وأثرها لا يزال ملموس حتى في وقتنا الحالي. قدمت تقنيات جبارة في تحسين الحواف مما قلل من التعرجات وجعل الرسوميات أكثر واقعية. أيضا كانت أول بطاقة تدعم DirectX 9 بشكل كامل، وأكيد أنه قدم ثورة في الجرافيك والأداء في عالم ألعاب البي سي وقتها، وكان له تأثير على كثير من الألعاب في بداية الألفينيات. العديد منها استفاد بشكل لا يصدق مثل فار كراي 1 اللي كانت تأتي بجرافيك خيالي بالنسبة لذلك الوقت، ومع ذلك كان الكارت قادر على التعامل معها بدون أي مشاكل. ودون أن ننسى هالف لايف 2 شغلها بكفاءة عالية، وفعلا كان نقلة ملحوظة في الجرافيك خصوصا للجيل الجديد وقتها، رغم أنه صدر في سنة 2002. نعم كما سمعت، بطاقة عمرها 22 سنة، وعلى الأرجح أكبر منك عزيزي المشاهد. ولحسن الحظ أمتلك نسخة من هذا الكارت، لكن للأسف لا تعمل، لكن بمجرد وجوده في القائمة أكيد أنه كان كارت ثوري.
سادسا RTX 3080 أول كارت حديث في القائمة، قدم أداء استثنائي وقفزة ملحوظة عن الجيل السابق مع قوة هائلة قدرها حوالي 30 تيرا فلوبس، وأيضا كان قادر على تتبع الأشعة بكفاءة على عكس الجيل السابق أو سلسلة RTX 2000 أو تيورينج. أيضا أول كارت FE يأتي بتبريد معقول وفعال، لأنه معروف أن كل نسخ FE أو الفاوندر إديشن معروف أن تبريدها سيء نوعا ما. ذاكرة GDDR6X لأول مرة قدمت نقلة ملحوظة في الأداء، وكل هذا بسعر $700 ليعتبر صفقة جبارة في وقتها، خصوصا أن سعر ال 2080 Ti كان أكثر من $1000 كاملة. لكن للأسف تصادف إطلاق هذا الكارت مع أزمة تعدين وارتفاع أسعار الإيثيريوم. أذكر وقتها جيدا أن هذا الكارت كان يحقق حوالي $10 يوميا من أرباح الإيثيريوم. هذا الأمر جعل أسعار الكارت في وقتها أكثر من $1500، ورغم ذلك يبقى كارت ثوري وجبار بكل ما تحمله الكلمة من معنى. إن شاء الله سأنزل مقطع قريبا عن هذا الكارت. في المركز الخامس RX 5600 XT RX 5700 XT، كروت خيالية من ناحية القيمة، حطمت غطرسة انفيديا وقتها. حتى إلى الآن لا يوجد حل لهذه الكروت في فئتهم السعرية. مشكلتهم أنهم كانوا أقل من السعر في كروت انفيديا، لكن كانوا أقوى في كثير من السيناريوهات. مش هذا فقط، حققوا قفزة هائلة عن جيل سابق. وحتى بعد صدور كروت جديدة لم يهتم أغلب اللاعبين، لأن هذه الكروت كانت تولد فريمات عالية رغم افتقارها للتقنيات الحديثة. الأدهى والأمر أنه يمكن استخدامهم حتى في وقتنا الحالي بجدارة، خصوصا في الفئة الاقتصادية. وأيضا أسعارهم ممتازة جدا حاليا، خصوصا في المستعمل. صعب جدا إن لم يكن مستحيل أن تجد بدائل أقوى وبنفس سعرهم. في المركز الرابع GTX 750 Ti. قد يتفاجأ بعضكم من وجوده في القائمة، لكن الشيء الذي لا يمكن أن نختلف عليه إطلاقا أنه واحد من أشهر الكروت على الإطلاق. أكثر شيء يميز هذا الكارت بالنسبة لي أنه بسيط جدا، رخيص، عملي، لا يحتوي على أي أمور معقدة، لا يحتاج باور قوي، صرف طاقة فيه ممتاز، حرارته جيدة، يمكن استخدامه على أي تجميعة، قادر على التعامل مع كل الألعاب في وقت صدوره، سعر رخيص جدا، متوفر في كل مكان. حتى إلى الآن أي بعد مرور 10 سنوات كاملة يمكن الاعتماد عليه في كثير من الألعاب، خصوصا ألعاب الإي سبورت. نزلت مقطع كامل عن هذه البطاقة، سأترك الرابط في صندوق الوصف. ثالثا GTX 970. وما أدراك ما GTX 970، أعظم كارت في فئة 70 على الإطلاق، أفضل كارت شاشة بالنسبة لي في كل تاريخ كروت الشاشة. شخصيا أعشق هذا الكارت، حقق قفزة لا تصدق عن الجيل السابق، أيضا قدم أداء أسطوري في وقتها. تخيل معي عزيزي المشاهد، صدر هذا الكارت في سنة 2014، ورغم ذلك يعطي تقريبا نفس أداء الكروت التالية. صراحة كان سابق لعصره بكل ما تحمله الكلمة من معنى، وأيضا كان سعره جدا منطقي، حوالي $300. إن شاء الله سأنزل حلقة رهيبة عن هذا الكارت قريبا. في المركز الثاني انفيديا GeForce GTX 1080 Ti. فخامة الاسم تكفي، أعظم فلاجشيب في كل تاريخ كروت شاشة، كارت ملكي بكل ما تحمله الكلمة من معنى. حقق أداء يفوق كل التوقعات، حجم ذاكرة 11 جيجا، كان شيء ثوري بكل ما تحمله الكلمة من معنى. سحق وحطم كرامة كل الألعاب والبرامج، أهان كبرياء كل كروت شاشة في زمانه، قفزة مهولة ونوعية عن الجيل السابق وبنفس السعر تقريبا. وحتى إلى الآن يعتبر كارت ممتاز لأن سعره مناسب. مش هذا فقط، بل أنه أفضل وأقوى بكثير من كروت اقتصادية شهيرة اليوم. صراحة كارت ملكي يستحق لقب فلاجشيب بجدارة. إذا مهتمين اكتب لي في التعليقات وسأنزل أحلى حلقة عن هذا الكارت. في المركز الأول ريديون RX 470. مركز صادم للكثير منكم، لكن بالنسبة لي يستحق مكانه بجدارة لأسباب كثيرة. أولا قفزة جبارة عن الجيل السابق. ثانيا قيمة مقابل سعر لا تصدق، حجم ذاكرة بمقدار 8 جيجا، في وقتها أمر لا يصدق بالنسبة لكارت متوسط. إذا كنت ترى أن هذا الأمر عادي، فقد تذكر ال 4060 لصدر بعده بحوالي 8 سنوات ولم يقدم قفزات مقبولة أبدا. تخيل معي، صدر في سنة 2016 حوالي $170 وظل يحقق أفضل قيمة على الإطلاق. وبعد حوالي 3 سنوات أطلقت انفيديا ال GTX 1650، كان بنفس السعر تقريبا، وحتى أنه كان أضعف في بعض السيناريوهات. حتى بعد كل هذه المدة لم تستطع انفيديا المنافسة في الفئة الاقتصادية. لكن الأسوأ أن الكارت سعره رخيص جدا في المستعمل، ظل ملك القيمة بدون منافس لأكثر من 7 سنوات. صراحة شيء لا يصدق أبدا بالمقارنة مع الأداء الذي يقدمه الكارت. في وقته كان يشغل كل الألعاب على 1080p بكفاءة عالية وفريمات ممتازة. حتى إلى اليوم سعره حوالي $60 ويقدم أداء جنوني، يشغل معظم الألعاب المعروفة باستثناء بعض الألعاب الجديدة. صراحة يستحق مكانه في القائمة بجدارة. لكن صدق أو لا تصدق، يوجد كارت أعظم في هذه القائمة، وهو الكارت رقم 0.
أعطيت هذا الرقم لأني لا أعتقد أن يتم إصدار كارت مثله أبدا في المستقبل. انفيديا جي فورس 8800 جي تي اكس، أعظم كارت في تاريخ كل الصناعة، أسطورة كروت شاشة، أفضل بطاقة تم صناعتها بإجماع المستخدمين والمراجعين، حقق قفزة مهولة عن الجيل السابق أو الجي تي اكس 7800، قفزة تقدر بحوالي 300%. أكيد أنها لن تتكرر أبدا. قدم العديد من التقنيات الثورية، وأكيد لن أحتاج لإخباركم أنه قدم أداء خرافي مع فريمات وجرافيك ممتاز بالنسبة لذلك الوقت. في سنة 2009 قررت شراء هذا الكرت، كنت أجهل سعره وقتها، لكن صدمت عند معرفة الحقيقة، لأن سعر البطاقة وقتها كان حوالي 40,000 دينار جزائري، أي ما يعادل 350 دولار تقريبا. أذكر جيدا أني أخبرت البائع أني أريد بطاقة الجي تي اكس 8800. لكي أكون دقيق أكثر سألته عن الجي تي 8800، لأني كلما دخلت إلى متطلبات تشغيل الألعاب الحديثة أجد دوما الجي تي 8800 تقريبا يقدم نفس الأداء مع أفضلية طفيفة لكارت الجي تي اكس. البائع أصيب بالحيرة وقتها، كيف لفتى صغير أن يعرف هذه البطاقة الأسطورية، لأني وقتها كنت في صف الابتدائي، لكن أخبرني أنها غالية جدا جدا، وصراحة تحطمت أحلامي ذلك الوقت. ورغم أنها بطاقة نادرة، لحسن الحظ أمتلك نسخة من هذه البطاقة، ففعلا كارت أسطوري ويستحق مكانه على رأس القائمة بجدارة. إذا وصلت إلى هذه النقطة من الفيديو حتما أنت صديق وفي للقناة، لذلك يجب أن تعرف أن هناك فيديو أسطوري قادم. على الأرجح سيكون الفيديو القادم بعد هذا الفيديو عن أقوى تجميعة في العالم لسنة معينة. فقط فجر اللايك والاشتراك واترك تعليق جميل مثلك في الأسفل. كان معكم صديقكم مفتاح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.